بداية فكرة بيت القطط كانت من أصدقائي. طبعا أنا كنت أطعم القطط بالشوارع بعدة مناطق، فطلبوا مني بشدة القصف والاشتباكات، طلبوا مني إني أجمع القطط الموجودة في الأحياء اللي كنت أطعمها، أجمعهم في بيت. خلال العمل في آليات بيطرية نقدم للقطط الرعاية الصحية والدوري من لقاحات وأدوية ومعالجة القطط المريضة والاعتناء بصغار القطط ريثما أنه يكبروا ويصبحوا مع رفاق القطط البقية ضمن المحمية.